السلام عليكم، مرحبا بكم على قناه اس بي شانيل. كنتمنى تكونوا بخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو دائما في السلسله ديال لي تيرم ماتيماتيك اون فرونسي، يعني مصطلحات الرياضيات بالفرنسيه. غادي نديرو التتمه ان شاء الله ديال هاد لي تيرم، يعني ديال هاد المصطلحات. وغنبداو مع اول حاجه اللي هي فونكسيون اللي هي الداله. بطبيعه الحال اللي كيقرا الرياضيات راه عارف شنو هي الداله، وكيف ما قلت في الفيديوهات السابقه هذا ماشي درس ديال الرياضيات، وانما هذا غير توضيح بالنسبه للرياضيات بالفرنسيه، لانه ولات في المقررات ديال وليداتنا الرياضيات بالفرنسيه دخلوها لهم، يا اما في الباك انترناسيونال يا اما حتى في الدراري الصغار، يعني في البريمير راهم دايرين لهم داكشي ديال الفرنسيه. فانا درت هذا الفيديو على قبل هادشي. فونكسيون داله، فونكسيون لينيير داله خطيه. فونكسيون هي داله ولينيير هي خطيه. فونكسيون افين داله تآلفيه. فيكتوريال متجهي. l'effectif حصيص. l'effectif cumulé حصيص متراكم. nombre réel عدد حقيقي. équation réduite معادلة مختصرة. équation هي معادلة و réduite هي مختصرة. la symétrie axiale تماثل محوري. dénominateur مقام. réduction au même dénominateur هي توحيد المقامات. كاين عندنا الكسر اللي هي لا فراكسيون، وعندنا الفوق وعندنا التحت. هذاك اللي كيكون التحت هو اللي كنسميوه المقام. centre de gravité هي مركز الثقل. لا غرافيتي هي الثقل والسنتر هو المركز. comparaison مقارنة. inverse مقلوب. opposé مقابل. بطبيعة الحال opposé كتعني المعاكس، كتعني بزاف ديال الحاجات، ولكن في الرياضيات opposé يعني مقابل. مقلوب هي inverse ومقابل هي opposé. repère معلم. figure أو la forme هي شكل. forme هي شكل. côté ضلع ولا جانب. inclus هي ضمن. méthode طريقة. longueur طول. largeur عرض. tangente ظل. facteur عامل. décimal عشري. diagramme رسم مبياني. diagramme en bâton مخطط عصوي. diagramme en bâton هما داك المبيان اللي كيكون فيه بحال العصي، يعني فيه داك الأعمدة هكا، هذاك هو اللي كيتسمى diagramme en bâton هي العصا. perpendiculaire هي عمودي. intérêt فائدة. espace فضاء. arc قوس، كنقولوا arc en ciel يعني قوس قزح. مثلا comparer قارن. règle قاعدة. base أساس. ديسك قرص. ديسك ماشي الديسك ديال زعما أغنية، لا، هذا ديسك قرص. مثلا داك السيدي
هذاك راه مدور يعني داير بحال القرص، يعني علاش كيسميوه ديسك بحال هكا. اذا كانت شي حاجه على داك الشكل في الرياضيات بطبيعه الحال راحنا كنسميوها ديسك. سيغمون قطع. بويسونس قوه. mesure قياس. valeur قيمة. inéquation متراجحة. graphique مبيان. représentation graphique تمثيل مبياني. représentation هي تمثيل، graphique مبياني. vecteur متجهة. vecteur collinéaire متجهات مستقيمية. cumuler متراكم. semblable متشابه. équilatéral متساوي الأضلاع. isocèle متساوي الساقين. équilatéral متساوي الأضلاع. isocèle متساوي الساقين. identité متطابقة. identité remarquable متطابقة هامة. orthogonal متعامد. هذه أورتو بحال أورتوغراف TH ولكن كتقرا أورتوغونال بحال أورتوغراف حتى هي كتكتب ORTH ولكن كتقرا أورتو ماشي أورت ولا شي حاجة. أورتوغونال هي متعامد. ميديان متوسط. توتال مجموع، اولا فاش كتكون لاديسيون يعني فاش كيكون الجمع كنقولوا لا صوم هي المجموع، اولا التوتال معروفه اغلبيه معروفه باللي التوتال هو المجموع. انكونو مجهول، مثلا فاش كيجينا شي اتصال كيكون انكونو، ولكن هنا كنهضروا على لانكونو في الرياضيات، يعني كيكون اكس تساوي فاش كتكون لنا شي معادله اكس تساوي شي حاجه كنقولوا خصنا نعرفوا لانكونو، يعني خصنا نعرفوا داك الاكس داك المجهول خصنا نعرفوا شحال. اكس محور. ديفيرون مخالف. ديستانس مسافه. impossible مستحيل. بلان مستوى. كومون مشترك. UN كتقرا ان ماشي كومون ولا شي حاجه. كومون كتكون فاش كيكون المؤنث، ولكن هذه بحال هكا كتقرا كومون ان. UN كتنطق على شكل ان كومون. كويفيسيون معامل. دوني معطى، مثلا فاش كيكون شي اكزرسيس وكيعطيونا ا ايغال 25 فهي كتعتبر انها معطى، كنقولوا المعطيات يعني لي دوني، ومعطى واحد هو دوني. انو حلقه. روتاسيون دوران، مثلا في التليفون كتكون مكتوبه عندنا لا روتاسيون اللي هي كندوروا التليفون على داك الشكل. كاين في الرياضيات كيكون يا اما الدوران ديال شي جسم ولا شي حاجه، فهداك الشيء اللي كنقصدوه بلا روتاسيون، يعني فاش تشوف روتاسيون فاعرف بلا كنقصدو الدوران. وهنا غنقول لكم تلاقاو في الجزء الاخر ديال مصطلحات الرياضيات ان شاء الله بالفرنسيه، حيت مازال باقي الخير، وكنحاول ندير يعني كاع هادوك اللي غادي تستعملوهم ان شاء الله غنحاول كاملين نديرهم ان شاء الله على شكل فيديوهات. مع السلامه.